بداية أول حاجة إن إحنا عايزين نقطع البي سي بي. أنا مستخدم هنا منشار جايبه من علي إكسبريس. هو أحسن بكتير قوي من الطرق القديمة في قطع البي سي بي. الطرق القديمة اللي أنا كنت بستخدمها اللي هو المنشار الحدادي، أو إن أنا بستخدم قطر كده وأحز البورد. كل الكلام ده ماشي ينفع مع الاف ار 2، بورد الاف ار 2. لكن الاف ار 4 بيبقى فيه مشكلة إن هي تبقى تخينة وما تنفعش تعمل معاها الموضوع ده. تاني حاجة خط القطع دايما في الطرق القديمة بتبقى خط القطع فيه فيه مش عادل شوية. لكن بالمكنة دي أنا باخد خط القطع مظبوط، بحط الجايد ده. السلاح ده تخانته 8/10، بيبقى دايموند. بيبتدي إن هو يلف بسرعة عالية جدا، بحط الخط بزق البوردة بيطلع خط القطع مظبوط معايا كويس جدا. طبعا لدواعي الامان ان انت بتحط الفاكيوم كلينر من ورا، بتحط طبعا تلبس جوانتي في ايديك اللي هو بيبقى بيستخدمه الناس اللي هم الصناعيه، بيبقى ضد القطع. بتلبس برضو نظارة عشان لو في أي رايش أو أي حاجة ما يجيش فيه. يعني خلي بالك البودرة البيضة اللي بتطلع دي تبقى بودرة مضرة جدا. والأحسن إن أنت تحط الفاكيوم كلينر لو أنت بتشتغل في الإندور. دي صورة تاني المكنة من فوق، هي بتاخد من هنا ل 24 فولت 96 واط. وبعد كده بتبتدي إن أنت تظبط الجايب بتاعك من هنا، تاخد عرض القطع، بتبتدي تزق البوردة، بتاخد البوردة المقاسات بتاعتك مظبوطة 100 في المية. تنظيف النحاس، بننضف النحاس بصنفرة ناعمة جدا اسمها صنفرة دوكو، بنجيبها مع الناس بتوع البويات والحدايد. بيكون رقمها 1200 زي ما انتم شايفين كده. بيستخدموها الناس اللي هم بتوع الدوكو العربيات، بيحطوا عليها ميه كده ويقعدوا يلمعوا بيها بين العربيات. الصنفرة دي بتنفع معانا، وبلاش نستخدم سلك المواعين اللي هو الحديد ده لأنه بيسيب أكسيد حديد على النحاس. وبلاش نستخدم سلك المواعين الستانلس لان هو بيجرح النحاس جامد وبيسيب علامات جامده جدا على النحاس، ما بتخلينيش اعرف اخش في الخطوه اللي بعد كده اللي هو عمليه الهيت ليست تيونر ترانسفيرنج. زي ما انتم شايفين انا بصنفر كويس قوي قوي النحاس، وبعمل يعني ضغط خفيف كده على النحاس، مش ضغط قوي، لغايه لما الاقي النحاس بقى بيلمع قدامي عامل زي المرايه. بعد كده بجيب منديل ورق، بحط في المنديل الورق ده نقطه تنر، وابتدي ان انا امسح النحاس بالراحه. ده كده منديل ورق بحط فيه نقطه تنر وامسح النحاس بالراحه. الخطوه دي بتفيدني ان انا بعمل حاجتين. اول حاجه بشيل اي اتربه وبشيل اي اوساخ موجوده على النحاس، او اي دهون نتيجه بصمه الصوبع. وبيسيب لي، دي اهم بقى حاجه، ان هو بيسيب لي طبقه رفيعه جدا من التنر على النحاس، بتساعدني في عمليه العمليه اللي جايه اللي هي عمليه الهيت ليست تيونر ترانسفير. انا كده لمعت النحاس كويس جدا، وبتاكد من النحاس متلمع ومفيش فيه اي بصمات عليه خالص. ببتدي ان انا اطبع على ورقه جلوسي التصميم بتاعي، على ورقه جلوسي 130. ده كده الطباعه. تخانة الورقة 130 جرام، أقل حاجة موجودة في السوق. مش لازم تجيب الحاجة التخينة، بالعكس ممكن التخين ما يديش معاك نتيجة زي الرفيع. بقص التصميم، طبعا انا طبع التصميم ده كده عادل، لكن الكتابه اللي بتبقى فوق البورده اللي هي سلك سكرين بطبعها بالمقلوب. انا كده طابع التصميم اللي هو البي سي بي عادل، بحطه على البورده. لما بيتنقل معكوس. بعد كده برش السائل السحري اللي انتوا شايفينه ده. ده سائل عبارة عن 8 سنتي من الكحول الإيثيلي تركيز 70%، مع 3 سنتي من التنر اللي أنا بستخدمه هنا هو المخفف للأحبار المعدنية باكين 67 من شركة باكين. يعني هو تنر مخفف لحبر معدني. هو اللي انا استخدمته موجود معايا. ممكن تستخدم اي نوع تنر موجود في السوق، واي نوع كحول ايثيلي تركيز 70% موجود في السوق، ان شاء الله يمشي معاك. معظم الفيديوز اللي موجوده على النت اللي هي بتشرح طريقه الهيت ليست تيونر ترانسفير بيقول لك استخدم الاسيتون مع مع الكحول بنفس التركيز 8 سم مع 3 سم. برضو مفيش مشكله. انا بجيب حقنه واسحب ال 8 سنتي كحول، وبعد كده بسحب بالحقنه 3 سنتي تنر، الخبطهم مع بعض واحطهم في البخاخه. بعد كده برش على البورد. بعد كده بشيل الهواء زي ما انتم شايفين بصبع كده. ممكن تستخدم جلافز ان انت تلبسها، بس الموضوع طبعا كده كده انت الكحول ده بترش على ايدك كمعقم. يعني هو في فرق طبعا ان في 3 سنتي منهم بالتنر، ولكن انت السيفتي ان انت ممكن برضو تلبس جلافز في ايدك. بجيب منديل ورق علشان اشيل الاكسس من السوليوشن ده، ان هو ما يبتديش يعمل معايا ايه، يعني يسيح الحبر زياده عن اللزوم.
ممكن تضغط بالمنديل الورق ده بايدك، او ممكن تحط المنديل الورق والبورده جوه اللامينيتور، بتخلي درجه الحراره بتاعته متوسطه، وتدخل البورده جوه اللامينيتور. طبعا يبقى احسن لو عندك لامينيتور. انا في العالم جربت، انا عندي لامينيتور وجربت في الحالتين بيدي نفس النتيجه، سواء انا بضغط بايدي او بضغط باللامينيتور هو بيديني نفس النتيجه اللي هتشوفوها دلوقتي. بعد كده بنشف البورده بالسشوار. لو انت مش عايز تخش في الخطوه دي ممكن تسيب البورده يعني بره لمده نص ساعه كده، هتلاقيها هي الكحول اللي بيطير لوحده والتينر بيطير لوحده والبورده بتنشف. لو انت مستعجل استخدم بقى السشوار ده، هينشف معاك البورده بسرعه. بس اهم حاجه لازم تبقى البورده ناشفه قبل ما نبتدي نشيل الورقه من على البورده. ليه؟ عشان خاطر الحبر يكون ساب الورقه ومسك في الايه، ومسك في النحاس. فدي اهم حاجه احنا هنعملها دلوقتي، ان احنا نتاكد بس ان البورده بقت ايه، ناشفه تمام. دلوقتي هنعمل بعد كده الموضوع بس الطباعة، ان احنا بنطبع بريزولوشن عالي جدا على برينتر ليزر على ورق جلوسي. دي اهم برضو حاجة. ممكن الناس اللي هم بيطبعوا في الشارع كده ما يبقوش كويسين. لو انت عندك امكانية ان انت تشتري برينتر ليزر وتكون نوعها ليد، تبقى احسن بكتير من البرينتر اللي هي بتكون شعاع ليزر. في دلوقتي برينترات جديدة نوعها ليد بتدي ريزولوشن لغاية 1200 دي بي اي دوت بير انش. هبتدي ان انا اسحب بقى الورقه بملقاط كده من على الحرف. وخلي بالك الخطوه دي اعملها بالراحه كده في الاول، واحده واحده. هتلاقي بص الايه، الورقه بتطلع معاك. واضح ان الورقه وهي بتطلع مفيش فيها اي لون اسود، يعني معنى كده ان كل الحبر ابتدى ان هو يخش جوه النحاس، وده المطلوب اثباته. انا بالتجربه هنا قدرت ان انا اعمل تخانه نص ملي في التراكات، المسافه ما بين التراكات نص ملي. يعني التجربه اللي هتشوفوها قدامكم دي، التراكات اللي في النص عباره عن نص ملي ومسافه اللي بينهم نص ملي، والتراكات اللي على اليمين عباره عن ملي، والتراكات اللي على الشمال عباره عن 3 ملي. فطبعا انا اوصل بريزوليوشن نص ملي بالطريقه دي. انا عايز بقى اعمل لكم زوم كده عشان تشوفوا بس البورده عامله ازاي. شايفين يعني وضوح قوي جدا، واحسن من طريقه المكوى، وان انا اعرض البورده للحراره وادوس بالمكوى كتير وايدي توجعني واستهلاك كهرباء، وان انا بهلك المكوى. كل الكلام ده كله ملوش اي لازمه. وخصوصا كمان ان النحاس بيصفر من كتر الحراره العاليه اللي انا بستخدمها عليه بالمكوى. كمان طريقه المكوى مش ريبيت، يعني متقدرش ان انت تعمل لها تكرار. الطريقه دي تقدر ان انت تعمل لها تكرار بسهوله جدا وتطلع معاك نفس النتيجه في كل مره. المهم انت تظبط بس نسب الايه، الكحول مع التنر. انا بس بحط ميه، دي ملهاش لازم الخطوه دي خالص يعني، لان انت كده كده هترميها في الحمض. بس انا بحط ميه عشان اوريكم بس في الفيديو ان التراكات تبان تبقى واضحه. بص التراكات عامله ازاي، نضيفة جدا جدا جدا، والنتيجة فوق الرائعة. يعني بصراحة النتيجة جميلة جميلة، ومش ما بتاخدش وقت ولا مجهود، واقدر اكررها. ما بتعمليش هيت ديفورميشن على البوردة، ما بتعمليش ان انا اشيل البوردة، اشيل الورقة من المكوى الاقيها في حتة نسيت اعملها بالمكوى، اعيد التجربة تاني من الاول وجديد. لا، دي الطريقة دي جميلة جدا وبنصح اي حد بيها، وانا جربتها كتير وهي بتدي نتائج كويسة لغاية تخانات ممكن توصل ل3 من 10 من الملي. الحوض الإزاز اللي احنا هنحمض فيه أنا عملته بتصميم عبارة عن 15 في 20 في ارتفاع 40. الحوض ده فيه مضخة هواء بتاعت حوض السمك، بتضخ الهواء عن طريق الخرطوم ده، بينزل من هنا وتطلع عن طريق الفتحات اللي انتوا شايفينها تحت دي. وبعد كده اللي تحت خالص ده برضه عبارة عن سخان حوض السمك، اللي هو السخان اللي موجود تحت ده. انا طبعا منيمه، هو اتحرق مني لما انا نيمته كده. انصحكم ان انتوا تخلوه واقف في الحوض، يبقى واقف في الحته دي كده. لما حطيته واقف اشتغل معايا كويس. ممكن تعمل الحوض بالابعاد اللي تريحك. انا بعمل الحوض بالابعاد دي عشان انا بشتغل في برد كبيره شويه. البرد اللي انا حاططها جوه دي عباره عن 10 برد، ارتفاعها عباره عن 25، عرضها 17. طبعا برد كبيره، فانا عملت الحوض ده يبقى حوض كبير عشان اقدر احمض فيه. بملى الحوض ده كله بالحمض اللي هو بيتباع عادي عند الناس بتوع الالكترونيكس، اللي هو الاف اي 2 سي ال 3، وابتدي اشغل السخان واشغل مضخه الهواء. ربع ساعه بتبقى البرد كلها اتحمضت مع بعضها. الميزه في الطريقه دي ان هي بتخلي البرد كلها تتحمض كلها مع بعضها، مفيش حته يبقى فيها نحاس وحته لسه ما فيهاش نحاس، لان الهواء اللي بيطلع من هنا بيعمل على تأديب الحمض وبيساعد الاكسجين اللي فيه ان هو يخلي الحمض ده يبقى اقوى. لو الحمض بتاعك ضعف ممكن تجيب الهيدروجين بيروكسيد H2O2 تقدر تحطه فوق الحمض، فبيزود معاك فعاليه الحمض اكتر واكتر.
السخان بيساعدك في الشتاء شويه ان انت بتدفي الميه، لان طبعا ده سخان حوض سمك، فمش هيوصل الميه لدرجه الغليان يعني، هو بيوصلها لدرجه مثلا 37 درجه المعقوله بالنسبه للسمك. فممكن السخان ده يساعدك شويه وانت في الشتاء ان هو يسرع معاك عمليه التحميض. الحوض اللي بيتباع جاهز هو حوض اكليريك، نفس المواصفات، هواء وسخان، بس السخان اللي فيه بيوصل درجة حرارة 60، بس طبعا التكلفة بتاعته عالية جدا. هو الحوض ده طبعا مش هيكلف اي حاجة بالمواصفات اللي بقول لكم عليها دي، تقدر انت تشتغل بيه، ويكون طبعا طريقة بروفيشنال احسن من طريقة ان انت تحط البوردة جوه علبة بلاستيك وتقعد تهز فيها. طبعا الطريقة دي مش صح، لان هي مش بتعمل على تآكل النحاس بطريقة متساوية في طول البوردة كلها. كده البوردة طلعت من الحمض. زي ما انتم شايفين البوردة طالعة مفيش نحاس ما بين التراكات، والتراكات كلها نظيفة جدا، والحبر لسه لازق على النحاس، يعني معناها ان مفيش اي حاجة اتاكلت. انا هسرع الفيديو في الحتة دي وانا بمسح بالتنر كده الحبر عن طريق منديل ورق، وهبص تاني على التراكات. زي ما انتم شايفين التراكات اللي قدامنا دي انا بفكركم ان هي نص ملي، العرض بتاعها اللي هي التراكات اللي في النص دي عبارة عن نص ملي، والمسافة اللي ما بين التراكين عبارة عن نص ملي برضو. وزي ما انتم شايفين ان كل حاجة تفصيلة في البوردة باينة، ولون النحاس طالع كويس جدا ولونه جميل جدا. كده مستعدين للخطوة الجاية. كريم هنستخدم شنيور رأسي عادي جدا، اللي هو بيبقى متركب كده في جايد، ويبتدي ان هو يطلع وينزل، احسن من ان انت تستخدم الشنيور اللي هو الحر ده اللي انت بتقعد تخرم بايدك. بنركب فيه بقى البونط اللي احنا عايزينها. الماسورة اللي انتوا شايفينها البيضة دي مكنسة شفط الأتربة بتاعة العربيات. لما عندك عربية كده وبتحطها في ال 12 فولت فتبتدي إن هي تشفط، فأنا برضو بحطها هنا عشان تبتدي إن هي تشفط الحاجة اللي نتيجة القطع اللي أنا هعملها، لأن برضو بتطلع تراب مش ظريف للصحة. بعد تخريم البوردة بيبقى فيه في البوردة نتوءات كده نتيجة التخريم، زي ما انتم شايفين. مش هتبقى كويسة في العملية الجاية اللي هي سولدر ماسك. فاحنا لازم نشيل النتوءات اللي طالعة من النحاس دي برضو باستخدام صنفرة كده بسرعة. بنصنفر السطحين اللي فوق واللي تحت لغاية لما البوردة تبقى كويسة وناعمة جدا. كده احنا مستعدين لعملية السولدر ماسك. بعد كده بنمسح البوردة وش وظهر باستخدام منديل ورق عليه تنر. بنخش في المرحلة اللي بعد كده هي عملية السولدر ماسك، وهي عبارة عن رش دوكو عادي جدا لونه أخضر بنرشه فوق البوردة. رش الدوكو ده هتقولي إن هو قفل كده النقط بتاعة اللحام اللي أنت ممكن تلحم فيها المكونات الإلكترونية. الخدعة هتيجي بعد كده في اللحام إن احنا هنستخدم الحرارة بتاعة اللحام إن هو يفتح مسارات الرش الدوكو دي. عيب الموضوع ده طبعا إن هي ما بتبقاش جامدة جدا زي موضوع اليو في سولدر ماسك. بعد كده بنكرر نفس الخطوات اللي احنا عملناها قبل كده في ان احنا بنعمل بيها عملية طباعة السلك سكرين او الارقام والحروف اللي بتبقى موجودة فوق البوردة. بنحط برضو نفس الموضوع الورقة، وبعد كده بننشفها بالاستشوار. انا عامل 4 نقط بس جايد عشان خاطر اقدر ان انا اخلي الورقة تنزل في نفس المكان الطباعة بتاعتها. هنلاحظ وانا بشيل الورقة ان اللون الابيض كله نزل على البوردة. المرة دي ليه حصلت الحكاية دي؟ حصلت عشان خاطر انا بطبع على جزء الفايبر مش الجزء النحاس. حل المشكلة دي ان انا احط عليها مية هتتمسح كل الكلام ده كله، بس هبتدي احط المية دي كذا مرة عشان كل ما البوردة بتنشف كل ما هتبان تاني. او ان انا قبل ما اشيل الورقة احط البوردة كلها في مية لغاية لما الورقة تبوش واشيل الورقة من جوه المية. هشوف دلوقتي ان هي الريزولوشن بتاعها جميل جدا، ويعتبر زي الريزولوشن بتاع الطباعة السلك سكرين. الحرف ده عرضه عبارة عن ملي برضو، يعني حاجة رفيعة جدا. الحروف نازلة مكانها بفايدة الجايد اللي أنا كنت عامله في الأول، اللي هو الأربع تكرام اللي أنا نزلتهم مكانها. مثلا صبع هنا مثلا تحتيه خمس كلمات، يعني عرض صبع بس في تحتيه 5 كلمات عشان تعرفوا ان الريزوليوشن بتاعها كويس جدا. بعد كده عندنا تركايه تانية عشان ندي للبوردة اللمعان بتاعتها، وان احنا نحط عليها نقطة زيت. انا بص ببل صبعي كده بنقطة زيت من زيت الطعام بتاعنا العادي جدا، وبحطه على البوردة من الوش ومن الظهر. معلش انا مسرع الفيديو شوية عشان طولت عليكم. بتشوفوا كده البوردة خدت اللمعان بتاعها بقت كويسة جدا. ببتدي ان انا احطها بقى واجهزها للحام.
طبعا الزيت ده برضو بيساعدنا كأنه ايه زي فلكس كده، بيساعد ان الحرارة بتاعت المكوة تنزل وتسيح الرش الدوكو وتنزل القصدير على النحاس. زي ما انتم شايفين هو القصدير بينزل اهو ويسيح بسرعة، بس طبعا هو بسيب المكوة سنة بسيطة على البوردة عشان خاطر بس ايه الحرارة تنزل وتقدر تسيح الايه الرش اللي احنا رشيناه. بس في الاخر بتدي برضو نتيجة ممتازة، اكن السولدر ماسك ده معمول بطريقة اليو في او بطريقة السلك سكرين. عايز اقرب لكم البوردة وتشوفوا كده اللحام بتاعها شكله عامل ازاي. جميل جدا. بعد ما بنخلص اللحام بنخش بقى بعد كده في موضوع البرمجة، وبعد كده خلاص يبقى كده البوردة جاهزة. يعتبر البورد دي من يعني صناعة كده بيتي، كريزوليوشن وكسرعة وكتكلفة بتاخد كل حاجة في نفس الوقت بتاعها ممكن تعملها في يوم. انا عملت التلات بورد اللي انتوا شايفينهم دول في يوم، والكواليتي بتاعتهم كويسة معقولة يعني الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.